السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم غنشوفو الدرس اليوم ديال لانجيكسيون ديازل. لانجيكسيون ديازل كومون راي. غنشوفو لا فونكسيون ديالها و لي كومبوزونات كتكون لانجيكسيون ديازل كومون راي، و غنشوفو لي زورغان مناش كتكون، و كل اورغان غنشوفو لا فونكسيون ديالو و لي كومبوزون ديالو. مرحبا اخوتي. هيا لومبلاسمون ديال لانجيكسيون ديازل. L'emplacement de l'injection عندك comme rail, les injecteurs, système d'injection, la pompe. Définition du système comme rail est un système d'injection diesel dont les injecteurs sont alimentés par une rampe commune et pilotés électroniquement par un calculateur d'injection. Système d'injection diesel fait les injecteurs, la rampe commune, les injecteurs alimentés par une rampe commune ou كتحكم électroniquement le calculateur d'injection. غنشوفو les composants ديال système d'injection. عندنا un injecteur، جوج conduit haute pression، ثلاثة la rampe. les injecteurs، جوج les conduits haute pression، هما دوك لي تيو كيتسموا لي كوندوي هوت بريسيون، ولا لي تيو اللي كيدارو في لي زانجيكتور اللي تتكون ما بين لا رومب و لي زانجيكتور. لا رومب كومين اللي كيف كيتريزيرفا لي زانجيكتور قبل ما يمشي لي زانجيكتور يتبيلفيريزا. لا رومب كومين ثلاثة. ربعة لا بومب هوت بريسيون اللي كتدفع لينا لي زانجيكتور. خمسة كالكيلاتور دانجيكسيون. ستة كتكون كروا دو ديستريبيسيون اللي كدور لا بومب. سبعة كونيكتور. لي كونيكتور هما اللي تيكونو اللي تيخرجو من الكالكيلاتور. لي كونيكتور هما دايرين بحال لي فيل. هذا خوتي هادي هي الشيما ديال لانجيكسيون ديازل كومون راي. كتكون من لانجيكتور، كوندوي هوت بريسيون، لا رومب كومين، بومب هوت بريسيون، كالكيلاتور، كروا دو ديستريبيسيون، كونيكتور. غنشوفو السيركوي داليمونطاسيون. لانجيكسيون ديالها كتكون من ثلاثة ديال لي بارتي. عندك سيركوي باز بريسيون، و سيركوي هوت بريسيون، و سيركوي دو روتور. كتكون ثلاثة ديال لي سيركوي: باز بريسيون، هوت بريسيون، اي سيركوي دو روتور. غنشوفو السيركوي داليمونطاسيون الشيما ديالو. عندك ريزيرفوار، بوم دو غافاج، فلتر كاربيرون، ريشوفور دو كاربيرون ربعة. خمسة بومب هوت بريسيون. ستة ريغولاتور دو هوت بريسيون. سبعة رومب كومين. ثمانية سون تومبيراتور كاربيرون. تسعود كابتور بريسيون كاربيرون. عشرة انجيكتور. حداش رفرواديسور كاربيرون. 12 كالكيلاتور. هادي هي الشيما ديال سيركوي داليمونطاسيون. عندك الزرق الباز بريسيون، الزرق هو لي سيركوي الباز بريسيون. الاحمر هو لي سيركوي هوت بريسيون، هو اللي كيدي من لا بومب لي زانجيكتور. والباز عندك سيركوي الباز بريسيون هو اللي من البومب كافاج كيوصلنا للبومب هوت بريسيون، و سيركوي هوت بريسيون من البومب هوت بريسيون لي زانجيكتور. والخضر هو لي سيركوي دو روتور اللي كياخد لينا الغازوال اللي كيشيط من لي زانجيكتور، واللي كيشيط من لا بومب كيرجع الريزيرفوار، ولكن كيدوز على الرفرواديسور باش يبرد مع كيرجع سخون. هادوما خوتي ثلاثة ديال لي سيركوي: سيركوي باس بريسيون،
circuit haute pression et circuit de retour. نشوفوا le circuit basse pression. Le carburant est aspiré dans le réservoir par une pompe électrique ou mécanique et vient alimenter la pompe haute pression. Celle-ci peut être située dans le puits de jauge ou directement incorporée dans la pompe haute pression. Selon la température du carburant, il est dirigé ou non vers le réchauffeur. خوتي السيركوي باز بريسيون كيبدا من ريزرفوار، كتكون واحد لا بومب الكتريكيه اللي كتاسبيري وكتدفع لينا الكاربيرون جيت الفلتر ديال الكاربيرون. الفلتر ديال الكاربيرون تيفيلتري الكاربيرون، بعد كيصيفطو البومب هوت بريسيون. البومب هوت بريسيون كتدفع لا رومب كومين كتمشي لي زانجيكتور. نشوفوا لي كومبوزون ديال السيركوي ديال باز بريسيون. عندك ان بومب باز بريسيون او بومب دو غافاج، جوج فلتر كاربيرون، ثلاثة ريشوفور دو كاربيرون كيسخن الكاربيرون. هادي هي الشيما خوتي ديال سيركوي باز بريسيون. غنشوفو دابا كل اورغان نشوفو الغول ديالو. عندنا بومب دو غافاج. Pompe de gavage, pompe de gavage permet l'alimentation en carburant de la pompe haute pression, de fournir la pression nécessaire dans le circuit de basse pression. L'alimentation du carburant de la pompe haute pression. La pompe de gavage كتعطي البومب haute pression، كتفعل لك الديبي ديال الكاربيرون، وكتكون فواحد البريسيون قليله هي كتدفع باش توصل للبومب كاربيرون، بحال قلتي عندها ديبي. عند A l'élément de pompage, les composants de la pompe. B moteur électrique. C couvercle de raccordement. 1 l'arrivée du carburant. 2 clapet de sécurité. 3 l'induit. 4 inducteur aimant. 5 clapet anti-retour. 6 sortie de carburant. هادو هما لي كومبوزون ديال لا بومب دو غافاج. La pompe de gavage, les composants d'IRA, on coupe, disque de traitement, côté d'aspiration, côté de refoulement, rouleau, carter de pompe. Pompe multicellulaire. Une pompe engrenage, pompe multicellulaire. هادو هما ديال البومب ديال البومب de gavage. كاينه pompe multicellulaire، كاينه pompe engrenage. غنتوقفوا عند الفقره خوتي. الفقره الجايه غنكملوا فيها الحصه ان شاء الله. شكرا لكم اخوتي، وشكرا على الاستماع ديالكم. شكرا اخوتي.